دي فاضيه من جوه ما فيهاش اي حاجه، ما هي فاضيه قدامك فعلا ما فيهاش اي حاجه. بتجيب بس ازاي؟ يعني هي كده اهي قدامك فاضيه، بتاخد بس ازاي من القمر الصناعي وتشغله لك انت لحد الريسيفر عندك بدي دي محطوطه اهي ومقفوله اهي، ومحطوط عليها الوش بتاعها ومقفوله ومتظبطه ورايحه لك لحد هنا بالشكل ده كده. تمام. تيجي تتكسر ده من الشمس الناس تقول لك ايه العدسه ما فيهاش حاجه، العدسه فاضيه من جوه، العدسه فاضيه من جوه ازاي؟ اما المكثفات دي ايه؟ والكريستاليه راحت فين؟ الكريستاليه اللي مسؤوله اصلا عن الابعاد والحاجات دي راحت فين؟ فانا بقول للناس النهارده يا جماعه اللي هي يعني مستفزه، الناس اللي هي بتقول اي حاجه وخلاص بتقول لك انك انت يا طه مش يعني بتقول حاجات مش مدروسه، اهو موجود عيني قدام عينك اهو، اطلع كده وكلمني زي ما بكلمك، كل حاجه موجوده يا جماعه وانا بقولها بشرح قدامكم عشان تبقوا واخدين بالكم. من غير دي كده حته زي يعني كهنه ارميها، لان دي مسؤوله عن كل حاجه محطوطه هنا وكل حاجه بتكمل بعضها. هلاقي الجهاز عندي فصل افقي او عمودي اهو. تمام. لو عجبك الفيديو اعمل اشتراك في القناه وسمعني الصلاه على النبي.